مساء الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبخير. انا النهارده بقى عامله لكم ارنبيط مقرمش بنكهة الجبنة. صدقوني هتاكلوا صوابعكم وراه. ولو الاطفال ما بيحبوش صدقوني هياكلوه منكم. بصوا هياكلوه بسرعة البرق. هياكلوه على طول. ما شاء الله، ارنبيط مقرمش بطعم الجبنة خطير. يلا بقى نشوف الطريقة. عندنا هنا قرنبيطة بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. هنبدأ بقى ايه، نقطعها كده وردات صغيرة على قد الحجم اللي انتوا حابينه، سواء وردة كبيرة وردة صغيرة وردة وسط، دي بقى حسب الراحة بتاعتكم وحسب اللي انتوا بتحبوا تاكلوا احجام القرنبيط بتاعنا ايه. اهو. بس عايزه اقول لكم حاجه، وانتوا بتشتروا القرنبيط اشتروا القرنبيطه البيضه البياض الحلو ده، ما تشتروهاش صفرة ولا فيها يعني نقط سمراء او كده، لا اشتروا البياض الناصح زي اللي انتوا شايفينها قدامكم ديت. اهو. وبعد ما نقطعوها بقى كلها كده بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، اهو كده بالشكل ده. إيه طبعا قطعتها وردات على حسب ما انا محتاجاها او الحجم اللي انا عايزاه. إيه هروح بقى اعمل ايه، هروح بقى نجيبه يعني ايه هنسلقوه. وبجد مش هياخد في النار اكتر من 3 4 دقايق، يعني السليق يعني في الميه وكده. وعايزه اقول لكم حاجه، يعني عشان تعرفوا ان ده السليق مظبوط، هقول لكم ازاي تعرفوا وتتاكدوا من سلوقه المظبوط. انا جبت الميه كده في حله ميه عاديه خالص، وابدا احط بقى فيها القرنبيط كده اهو. وهروح بقى ايه، اسلقه على النار، يعني ايه من 3 ل 4 دقايق كده، مش هنكتر. اول ما الميه تبدا تغلي 3 4 دقايق ونطفي عليه على طول ونصفيه. واول ما نصفيه هنحطه تحت ميه الحنفيه عشان يبرد، مش عايزينه يبقى سخن معانا او يفضل الحراره فيه. ودلوقتي بقى عشان نعرف القرنبيطه، مش عشان الورده استوت وبقت طريه وجميله معانا، لا لازم نشوف بقى الجزء بتاعها اللي هو ماسك الورده نفسه لازم يكون ايه، طري معانا كده. نشوفوا بقى المقادير اللي احنا هنعملوها في الوصفه بتاعتنا. عندنا هنا يعني ايه كوبايه من الحليب، وعندنا دقيق، وعند 3 معالق دقيق، ومعلقه من النشا، وبيضه، وعندنا بابريكا، وعندنا طبعا الملح وشويه من الفلفل الاسمر وشويه كمون وشويه توم كده ايه مهروسين. وعايزه اقول لكم حاجه، اخر حاجه مكون معانا اللي بيخليه كويس، اللي هو ايه، معلقه من بهارات الجبنه من عند العطار، وشويه من البقدونس كده، وتكون الورده كامله بس من غير جذور، نقطف الورد بس اكنك بتقطفي ملوخيه. ونجيب بقى بوله كده ونحط فيها البيضه، ونبدا بقى ايه ان احنا نرب البيضه كده. وبعد ما نربوها هننزل بقى ايه بالبهارات بتاعتنا اهو، ونقلبه طبعا البهارات مع البيضة. وبعد كده هننزل بكوباية الحليب او كوباية اللبن. صدقوني بصراحة طريقة رهيبة جدا جدا، وهيخليه معاكي مقرمش وطعم خطير جدا. وننزل بعد كده بالدقيق والنشا اهو. واهم حاجه مش عايزاكم تنسوا البودر، البيكنج باودر. انا ما رضيتش اقوله لكم في الاول، حبيت اقوله لكم وانا بعمل ايه الطريقه كده معانا اهوت. هناخد بس نص معلقه من البيكنج باودر او البودر الموجود عندك اهوت. وما ننساش الملح، اهم حاجه ما تنسيش الملح. ودي هتبقى الخلطه بتاعت القرنبيط بتاعتنا اللي احنا هنحط فيها القرنبيط وكده. وننزل باخر حاجه بقى بشويه من البقدونس بتاعنا اللي احنا مقطفينه ومقطعينه قطع صغيره كده، بحيث الورده ايه متبقاش يعني ولا كبيره ولا صغيره، وسط كده. وتبقى كده الخلطه بتاعتنا جاهزه. نبدأ بقى ايه، نجيب القرنبيطة كده بتاعتنا ونبدأ نحطها بقى ايه في التتبيلة بتاعتها ديت او الخلطة بتاعتها ديت. صدقوني خطيرة جدا جدا اهو. ونقلبوها بحيث تتشرب كل حاجة. وعايزة اقول لكم حاجة بقى مهمة جدا، ان عشان تطلع القرنبيطه مقرمشه معانا وتحس ان هي مستويه كده وطعمها خطير زي ما انتم شايفين بقى. طبعا عاملينه بقى بنكهه الجبنه، جربوا معلقه الجبنه دي يا جماعه والله هتودي القرنبيط في حته تانية خالص. احنا بنحط الزيت بتاعنا على النار، مش عايزينه يبقى مقدوح جامد قوي ولا بارد قوي، لا يبقى ايه اقل، يعني قبل ما يبقى سخن قوي قوي اقلها بشويه كده، يعني قبل ما يبدا يتقدح معانا لا. وننزل بالقرنبيط بتاعنا. وطبعا احنا هنصفيه من الخلطة لما ننزل بالقرنبيط اهو. ماشي.
زي ما انتوا شايفين كده انا بدأت انزل بالقرنبيط بتاعي زي ما انتوا شايفينه كده. والنار طبعا انا مهديها خالص عشان ابدأ اقلبه كل شوية، كل دي اقلبه من هنا لهنا من هنا لهنا. وهو زي ما انتوا شايفين كده اهوت. تبدأي ايه تصفيه كله من التتبيلة بتاعته كده او من الخلطة بتاعته اهوت، وتنزلي بالراحة كده في الزيت. الزيت مش مقدوح قوي علشان ياخد كل يعني ايه شوية على الجنب ده شوية على الجنب ده شوية كده شوية كده، بحيث تطلع مقرمشه معانا ومستويه وواخده اللون اللي انتوا حابينه بقى. في ناس بتحب القرنبيط يبقى فاتح، في ناس بتحبه غامق ذهبي كده، في ناس بتحب يعني ايه تغمقه شويه وكده. انا بصراحه انا وولادي بنحب الحاجه اللي هي بتبقى ايه لونها غامق شويه كده، يعني ايه يعني بيقولوا عليها يعني ايه يا ماما لدينيها شويه كده يا ماما، احنا عايزينه مقرمش كده وايه ويبقى مستوي جامد قوي كده. اهو شوفي تقلبيه شويه كده وشويه كده زي ما انتوا شايفين عشان يفضل مقرمش معانا وكده. ومن ناحيه تانية ان هو يستوي والنار برضو تبقى هاديه عليه، مش عايزين النار تبقى عاليه. اهو بسم الله ما شاء الله ادي القرنبيط اهي زي ما انتوا شايفين كده. كلكم بتقولوا ده محروق، لا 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 والله ما هو محروق، ده هو كده بجد خطير جدا. انا عايزه اقول لكم بقى حاجه، شوفوا القرنبيط انا طلعته اهوت، بس عايزه اقول لكم والله والله اول ما طلعته من الزيت البنات عندي وكده اكلوه على طول. يعني بصوا اللي ما تقول لي لا يا ماما اول ما دقوه لقوا طعمه خطير جدا بصراحه. شويه البهارات بتوع الجبنه بصراحه ودوه في حته تانية خالص. فعلا قرنبيط بطعم الجبنه خطير جدا جدا جدا، بجد تحفه. وهو ده بسم الله ما شاء الله القرنبيط اللي باقي من القرنبيط كله، عشان ولادي فعلا كلوها كده يعني كلوها بقوا قاعدين ينقنقوا فيها كده يقول لي جميله يا ماما تحفه. بصراحة مقرمشة وخطيرة ورهيبة وطعم وريحة مش عايزة اقول لكم. بجد جربوه بنكهة الجبنة من عند العطار مش هتندموا. وطريقة سهلة وبسيطة ووصفة خطيرة جدا. وعايزة اقول لكم حاجة، لو بتشوفوني لأول مرة وصلتوا معايا للآخر ما تنسوش تعملوا لي لايك كبير واشتراك في القناة لو بتشوفوني لأول مرة. واشوفكم الفيديو الجاي على خير، وباي باي.